سلام شيرات، كي راكم دايرين؟ راكم غاية؟ انا غاية الحمد لله يا ربي. توحشتكم توحشتكم توحشتكم، ما تيماجينوش كاع قداه توحشتكم حبيباتي. نرحب كاع المشتركات نتاوعي اللي دخلوا عندي جدد واللي شرفوا قناتهم، شرفتوا قناتكم حبيباتي، فرحتوني بزاف les vidéos اللي قبل، و surtout البنات نتاع يعني عولة رمضان، كرتونة رمضان، فرحتوني فيها ما تيماجينوش قداه. vraiment الكمية تاع الناس اللي دخلت عندي ولا اروع، ويعني والله ما تيماجينوش كاع قداها فرحت. و même الفيديو نتاع الاواني تاعي تاني بزاف ناس قالوا لي بصحتك، نقول لكم شكرا حبيباتي، وعلى التعاليق نتاعكم الشابة وهضرتكم الحلوة وديك les commentaires، ربي يخليكم ليا والله العلي العظيم، وقد ما نشكركم كاع ما نكملش على الشكر تاعي ليكم. bon نبداو في الروتين تاعنا تاع اليوم. شباب الشيرات، شوفوا غادي يعجبكم على بالي. اليوم جبت لكم تنظيف عميق المطبخ نتاع امي. شوفوا حبيباتي، انا الام تاعي يعني ديما يعني هاد ال période التالية هي تقول لي باغي نقي الكوزينة، باغي ندير تنظيف عميق. كي رحت لدارنا خليناها حتى هودت تخدم، راحت تخدم ايا، واتفقنا انا واختي وقلت لها اي علاش ما نديروش تنظيف عميق للكوزينه تاع ماما، كي تجي نديرو لها surprise كيما هكا نفرحوها وكاع، راكم تعرفوا الشيرات والله العظيم ما كاش حاجة خير منها. alors اتفقنا انا وياها ايا وبدينا نقيو غير بشوية بشوية، وقلت علاش ما نصورش ونبارطاجيها معاكم، مادام déjà كانوا بزاف تاع المتتبعات طلبوها مني، يعني شافوني في الكوزينة تاع ماما وقالوا لي ديري لنا روتين يعني فيها. alors هذه هي l'occasion قلت نشاركها مع حبيباتي الغاليات، وقد ما قلت لكم ونعاود لكم قد ما نشكركم يعني ما نوفيش حقكم. كيما كنتو تشوفوا كنا متعاونين انا واختي، هي عطيتها دوك تاع les épices، درنا لهم ال produit، من بعد لي هذاك ليدام كاع راح لهم، بدات عطيتها تغسل لهم، عطيتها تغسل فيهم. وهنايا رحت جبت ثاني المقالي وكاع اللي هي تستخدمهم في رمضان، قلت ان يعني نقيهم لها. شوفوا البنات درت لها انا ال produit هذا وخليتهم يريحوا هكا حوالي 10 دقائق هكا. شوفوا ليدام اللي يبدا يخرج منهم، والله يا شيرتي لا يخرج واحد ليدام، زعما يخرج غاية هاد ال produit بغيلاكس normalement، هايا بغيلاكس. وانا الشيرات بديت نغسل فيهم كيما هكا، نحك فيهم، نقلع لهم هادوك ليدام بهالطريقة هكا. نبغي نشارك معكم يعني الطاقة ايجابية، نبغي نشارك مع حبيباتي والناس اللي تبغيني، حتى انا نبغيكم ونموت عليكم عميراتي قسما بالله. وما كاش حاجة راهي تفرحني قد ما راكم تفرحوني التعاليق نتاعكم. واللي شافت هاد la vidéo ويعني مازال ما ابونيتش، نقول لك abonnez حبيبتي وفعلي الجرس هكا باش يوصلك الجديد تاعنا وباش تزيد القناة تاعنا تعمر. هذه هي، وما تنساونيش بال j'aime واحلى commentaire من عندكم. كيما قلت لكم هنايا بعد اللي حكيتهم بالحبل هذاك تاع السلك وقلعت لهم هذاك اللي كاع بال produit. تعرفوا شيرات كي ديروا ال produit يعاونكم غاية الغاية. الناس اللي ماشي قادرة دير ال produit، نعطيكم واحد التدبيره ساهله الشيرات. نعرفوا بكري الناس تاع جدودنا وكاع كانوا يديروا الصابون تاع الطرف. شوفوا البنات صراحة الصابون تاع الطرف يخرج علامة، يخرج لك الماعن تاعك يشعلوا. واللي عندهم les produits كيما هكا ديري produit. شوفوا البنات كي خرجوا ما شاء الله. بعد شوفوا كي شافتهم ماما vraiment فرحت بيهم. هي هادو هما اللي تستعملهم بزاف، على بها حاولت هكا نغسل لها غير شغل قد اللي قدينا هكا باش نكملوا، ما قسمه تجي هي تلقى الكوزينة تاعها نقية. كيما كنتو تشوفوا هنا درتهم يقطروا، قطرتهم كيما هكا وخليتهم هنايا حتى ينشفوا. وهنا حبيباتي رحنا باش نحكوا الحيطان تاع الكوزينة، بقينا غير بشوية بشوية. يعني نضنا الصباح انا وياها كي راحت هي تخدم، نضنا على بكري. تعرفوا بلي هاد الصوالح كيما نقولوا بلا حد ينوض على بكري وكاع. ايا قلت لكم عطيتها هي تاني هكا تحك، انا بقيت نحك وهي تحك معايا. شوفوا انا اختي نبغي نعلمها كيما هكا، parce que هي الشيرات حنايا كيما نقولوا انا تعلمت صغيرة، فهمتوني؟ انا تعلمت صغيرة وكونوا هكا كي كنت صغيرة كاع هكا 9 سنين 10 سنين، كانت هكا ماما وكانت جداتي تاني ربي يحفظها، كانت كيما نقولوا تعلمني، كيما نقولوا تعطيني هكا صوالح صغار، تعطيني ماعن تقول لي جمعي غسليهم هكا. الشيرات ولادكم ما يكبروش fainéants، ما يكبروش فنيانين ويكبروا على دو الصوالح، فهمتوني؟ باش يعني الواحد ولدك ولا خوك ولا تعلميه من الصغر. على بها نبغي هكا انا وياها نضحكوا ونلعبوا، وهايا راني نعلم فيها. En même temps هي تتعلم، en même temps هي مرافقتني. هذه هي كما كانت تقول لنا جداتي ربي يحفظها، كتقول لك الشغل والشقه غير نزاهه. هذه هي يعني ما تشقى والله ما يدار الشيرات، والمعاونه تغلب السبع كما قال لك، كانوا يقولوها ناس بكري. يعني نتعاوننا انا وياها وهي صغيرة، يعني c'est vrai ما تتكليش عليها في كاع الصوالح، ولكن هكا بهذه الطريقة تعلميها وتحاول تحبيها في ديك الحاجة. هذه هي النصيحة اللي نعطيها لخواتاتي، يعني صراحة بنتك ولا اختك تحبيها في الشقة، فهمتوني؟ يعني هكا هي تبغي باش تخدم معاك، تجيبيها غير كيما هكا غير ضحكه وقصره، ماشي شرط نوضي بالسيف نوضي ديري منا، حتى حاجة ما تجي بالسيف، فهمتوني؟ يعني كل حاجة تجي غير بشوية، ونحبوهم كيما هكا ولادنا ولا خواتاتنا. شوفوا t'imaginez، اقسم لكم بالله هنا انا بنتي تسنيم صغيرة في عمرها 3 سنين، ايا تشوفني كيما هكا حداها وكاع تشوفني نخدم و toujours هكا تقول لي يا ماما دارنا شابه، يا ماما منا، والله العظيم. Alors تشاد نلقاها دير من داك هكا، نلقاها تستف لي في الماعن، نلقاها تستف لي هكا في ال chambre، تعدل لي في le lit، تعدل لي هكا، تعدل في السرير تاعها. والله يا البنات غير كي من هكا، حتى mais صغيرة في عمرها 3 سنين، 3 سنين ونص، شغل نحببها في الشقة. يعني لو كان تعاود تلم غير les jouets تاعها، انا من كي تلعب ما نلملهاش les jouets تاعها، نقولها شوفي ماما حليتيهم لميهم انتيا، تتعلم. فهمتوني الشيرات؟ هكا تعلموا ولادكم. مع الاولى كتقول لي يا ماما راني عيانه لميهم لي نتيا، ايا نقولها لا بنتي ماشي كيما هاك، فهمتوني؟ لميهم انتي بنتي باش تتعلم، يعني بحاجة صغيرة. ما ناخذوش ولادنا صغار، لا ما نعطوهمش، ما نزيدوش عليهم، فقط حاجة صغيرة، ولو كان غير تلم غير les jouets تاعها، تنظم غير chambre تها. هذه على بها قلت لكم باللي يعني انا ياها كيما هكا، يعني انا نمسح وهي تستف، المهم حاجة كيما هكا، وغير بشوية بشوية حتى تتعلم. وما كيما نقولوا حنايا في ال moment اللي ما تكونش تقرا فيه تاني، فهمتوني؟ في ال moment اللي ما تكونش تقرا، alors نحوس ان هذاك يعني كي تكمل قرايتها ولا يعني نحاول نجيبها ليا غير بشويه، نقولها اختي ديري معايا هادي، ديري معايا هادي. نعرفوا الصغار ماشي directement غادي توافق لك، وماشي direct غادي تقول لك واه نيشان، يعني غير بشوية بشوية حتى تحبيها في الشقة. كيما كنتو تشوفوا حبيباتي، مسحت هذوك les placards من الداخل، خوينا انا وياها كل شيء، وكل شيء مسحناه، اللي غسلناهم غسلناهم، واللي مسحناه يعني كانوا مقيين غير مسحناهم من الغبرة ورديناهم تما. هذوك les placards تاني كاع مسحناهم. نعرفوا بلي هاد les cuisines américaines شيرات ما يتغسلوش، يعني ما يتمسحوش بالماء بزاف، وتحاولي عليهم maximum، يعني غير بال produit نتاعهم، وتمسحي هكا غير بالشيفونه من الفوق. وتاني هنايا هاي البنات الروبو هذا تاني، هاد ال friteuse هادية كنت نمسح فيها هنايا غير بشوية بشويه. كانت شوفوا البنات هذه كانت نقية من الداخل، déjà هي ماما كانت منقيتها من الداخل، كان دايرت لها ال produit تاعها وكانت منقيتها كاع من الداخل. بها انا زعما درت لها كان نقيتها غير من الفوق، شغل هذيك الغبرة تاع اللي كانت فيها وليده ما دوك لي هكا كي شايفين هكا تكون محطوطة في ال potager، يعني ترفد الشيرات ليدام، حتى ولو كان ما تستعمليهاش ترفد ليدام. هذه هي حبيباتي. شوفوا لهنايا تانيك هادو ما بغيت نصورهم لكم كيفاش خرجوا، vraiment خرجوا بزاف بزاف شابين. وتاني كنسيت عفوا les commentaires على جنان، بزاف بزاف بغاو كي كانت يعني كي قلت لها ماما كي كدير في الحس، قلت لها ماما سكتي، بزاف عجبهم على بالي. ايا les commentaires غير عليها، قلت لها حي عليا، قلت لها الشعب باغي يكون انا قاعدة نسكت فيك. هذه هي البنات، والله العلي العظيم انا زعما ما هكا غير باش ما ديرش الحس ولا باش ما تخسرش الفيديو، زعما هكا باش ما déranger كم هذا ما كان. هيا خاطر الجاية كي تهضر نقولها هضري راهم كاع باغيينك. والله لا شكرا حبيباتي على les commentaires نتاعكم الشابة، vraiment فرحوني والله. كيما كتشوفوا هنايا تاني قلت لكم بالشيفونه، هنا قعدت نمسح لهنايا، قعدت نمسح في هذوك البيبان هذوك نتاع الكوزينة، هذوك les placards تمسحوهم البنات اللي عندهم كوزينه كيما هكا، يعني نصيحة لكم تمسحوهم غير بالشيفونه، يعني هادو ما يتغسلوا ما والو، ماشي كيما نقولوا حنايا ماشي micellaire، هذا شغل غير بال produit تاعها، ترشي عليها ال produit تاعها وتمسحوها هكا بالشيفونه، تتنقى في الساعة البنات، والله ما تغبنك ما والو. و même من الداخل يعني حكيناهم من الداخل، والله غير normal البنات يتنقاو غير بهذاك ال produit، يتنقاو ويولوا يشعلوا تبارك الله. شوفوا هنايا. هكا بغيت نصور لكم كل شيء ب les détails ومن كل حاجة شوية شوية هكا، باش ما يجيش الفيديو صامت وما يجيش طويل. يعني ما بغيتش نشارك معاكم الروتين كامل هكا باش ما يجيش الروتين يعني صامت. يعني هاد واسمو هذا الاخر، الروتين هذا شحال من وحده طلباته مني، يعني صورينا في الكوزينة تاع ماماك، صورينا. alors قلت انايا pourquoi pas من جات l'occasion وبغينا هكا نفرحوها بهذاك الروتين تاع رمضان. هي بروحها كانت باغية زعما هكا باش تنقي وكاع، قلت لها روحي نقيو انا وياك، يعني نقيو لها كوزينه، كي تجي بعدا تلقاها مقيه au moins تفرح بيها. شوفوا هنا تاني بقيت نفوت بسربيته normal هكا، من بعد اللي درت ال produit نعاود نولي نفوت عليها بسربيته هكا ناشفة كيما هكا، باش تقعد هذيك يقعد لك هذيك la brillance نتاعها. وهنا تاني فوتنا تاني على الماشينه. كيما نعرفوا هاد الصوالح ما يتغسلوش البنات، يعني غير يتمسحوا برك هكا، تكون يعني كاع ما تكونش عندك produit ولا normal، يعني غير هكا شيفون يكون شامخ شوية ايا وتجوزي على هذيك الحاجة تاعك اللي تكوني حابة تنقيها. هذه هي البنات. شوفوا هنا كنت نقي في الماشينه، شوفوا والله غير بهذا الشيفون هكا وشامخ وبقيت نمسح فيها تنقات. واو، روعه روعه يا الشيرات، والله غير روعه، خرجت تشعل شعيل كيما هكا. وهنا البنات من بعد عاودت وليت شفت هنايا هذا الحيط نتاع الكوزينة كان تاني شوية البنات موسخ، قلت ان مالكي ماما يا عمري، قلت هذا تاني، قلت لها روحي نحكوه انا وياك. كيما كنت تشوفوا انا كنت نحك وهي كتصور فيا هكا باش نعطيكم طاقة يعني ايجابيه، باش اللي مازال ما نقاتش كوزينتها تاني تنقيها، اللي مازال ما دارتش هذاك الروتين تاع رمضان. هذه البنات انايا كنت درت الروتين تاع رمضان يعني في كوزينتي في داري، دوك من بعد ان شاء الله ونشاركه مع خواتاتي، نشارك معكم كل شيء ب les détails. وبغيت تاني يعني سبقت لكم، يعني كي كنت عند ماما سبقت لكم الكوزينة نتاع ماما قبل من كوزينتي. انا تاني كوزينتي درت فيها تنظيف عميق تاع رمضان، تعرفي خرجت شعل شعيل. على بها نبغي نشارك معكم الروتينات المحفزه والحاجة الشابة اللي كيما نتوما. والله العالي العظيم غير ما نبغي نخبي عليكم حتى حاجه، واي حاجة نديرها نبغي نشاركها مع خواتاتي ونبيبليها مع اعز الناس. اقسم لكم بالله غير التعاليق نتاعكم غير تفرحني، وهضرتكم كامل تفرحني، وكامل اللي دخلوا عندي نقولها لكم نعاودها لكم، والله غير تشرفوني عزيزاتي. كيما كتشوفوا هنايا من بعد عاود وليت نرد في الصوالح يعني اللي نشفوا. هذا كنت قلت لكم déjà غسلته شلته ايا ورديناه كيما هكا في بلاصته، وزدت رديت هذاك البوكي نتاع les fleurs هذا ماما كديرته هنايا فوق الفريجيدار، رديت لها كلشي في بلاصته برك، حاولت ننظم ونقيها لها يعني مليح مليح. كيما كتشوفوا تاني هنايا جيت نقيت هذا، مسحته كيما هكا كان شوية البنات، كان شوية موسخ، حاولت هكا نمسحه بالحبل، مسحته كيما هكا وتعاود نفوت عليه هكاك بال serviette normal. هاد les cuisines عرفوا شيرات باللي ما يبغوش الماء، ما كي تديري لها الماء. شوفوا déjà هنايا كيفاش راهي هادي، déjà هادي دايرينها قدام الماء، يعني déjà تبدا تخسر لك، يعني هذا ما يبغيش تحاولي، يبغي المحاوله. هو c'est vrai هاد les cuisines شابين وكاع، بصح شيرات يبغوا غير المحاوله، ويعني toujours ما يقدمهمش الماء كاع، يعني ما هما ساهلين في نقاوتهم، بالخف يتمسحوا بالخف ينغسلوا، بصح يبغوا المحاوله. كيما كتشوفوا عميراتي هنايا، بعد اللي كملنا كاع الكوزينة، ستفنا كاع المواعن، نقينا ردينا كلشي في بلاصته، وما بغيتش نشارك معكم كل شيء déjà هكا وجا الفيديو فيه يعني ربع ساعة، على بها ما بغيتش نشارك معكم كل شيء ب les détails. كيما كتشوفوا هنايا بعد اللي سيقنا حلينا تاني التواقيت، هو الحالة شوية قسمه تنشف، ووريت لكم la résultat هنايا بعد اللي جات ماما عادة باش صورت لكم la résultat التالية. شوفوا الشيرات، شوفوا الكوزينة كيفاش تنقت وكيفاش خرج كل شيء يشعل. ردينا هذوك تاع les épices تاني من بعد اللي نشفوا هذوك تاع les épices، عمرتهم ب les épices تاعهم ورديت كل شيء في بلاصته. حطيت les tapis تانيك، والله غير يا البنات خرجت تشعل شعيل. شوفوا vraiment هاد les cuisines ساهلين البنات، والله ما تعبتنا بزاف، يعني تمسحوا برك هكا بال produit وتمسحوا وتنقي تاني من الداخل. نقيت ثاني ال cuisinière، هذوك les robots. بالنسبة لهذا هنا لافابو، هذا وين هاد السباله، هذا ندير له ال produit الشيرات، يعني درت له كامل ال produit وعاودت وليت حكيته وشللته. شوفوا يخرج يشعل، والله غير يخرج يشعل كيما هكا البنات. كان هذا هو الروتين تاعي، ان شاء الله نكون نلت الاعجاب نتاعكم ويكون عجبكم الروتين في الكوزينة تاع ماما. واللي مازال ما دارتش روتين تاع رمضان، نقول لك نوضي حبيبتي، ان شاء الله نكون درت لك شوية تاع تحفيزات ولو كان غير بالقليل. هذه هي كيما هكا البنات، نتلاقاو في une nouvelle vidéo، une nouvelle recette. نقول لكم تهلاو في رواحكم، ما تنساونيش ب j'aime واحلى commentaire من عندكم، والى اللقاء.